السلام عليكم. بالنسبه للانتربريتاسيون الرابعه اللي غنشوفو هي ملي كتخرج لنا الليميت عند بلوس انفيني ولا موان لانفيني دو اف دو اكس كتخرج ليا بلوس لانفيني، يعني عند لانفيني كيخرج ليا لانفيني. ديما كنمشي نحسب الليميت عند هذيك لانفيني ديال اف دو اكس على اكس. في هذه الحاله في حاله خرجت لينا في الاول شفنا بلوس ولا موان لانفيني، دابا في حاله خرجت لينا في الاول الا خرجت لنا اف دو اكس على اكس زيرو، هنا في هذه الحاله في حاله خرجت لنا اف دو اكس على اكس لانفيني. اوكي، هنا ردوا البال في هذه لانفيني. دونك شنو كنقول ليه هنا؟ سي اف admet une branche parabolique dans la direction de l'axe des ordonnées au voisinage de plus ou la moins l'infini. Ok, باش نديرو التمثيل هنا شنو هي برونش بارابوليك دون لا ديريكسيون دو لاكس دي زوردوني؟ يعني لا كورس سي اف غادي كيبعد على لاكس دي زوردوني مي تيبان بحال غادي كيوازي بحال هاد الشكل. يعني هو كيبعد على لاكس دي زوردوني مي تيبان بحال غادي كيوازي، يا يكون في هاديك الجهه اولا هنا اولا هنا اولا هنا. دونك كتشوفوا ان لا كورب غادي كيبعد على لاكس دي زوردوني. كاينين 4 الحالات، كل وحده باش نختاروها خص يكون واحد الشروط. دونك هنا امتى غنختار هادي؟ اوكي، امتى غنختار هادي؟ امتى غنختار هادي؟ امتى غنختار هادي؟ دونك بالنسبه لهاد الاولى هنا في حاله حسبنا ليميت quand x tend vers plus l'infini de f de x وهي تخرج ليا بلوس لانفيني. اوكي، عند بلوس لانفيني خرجت ليا بلوس لانفيني، دونك انا اللي نختار هادي. بالنسبه لهادي هنا ليميت quand x tend vers moins l'infini de f de x الا خرجت ليا بلوس لانفيني. فهمتوا هادي في الفيديو اللي فات؟ عند موان لانفيني يعني x يؤول موان لانفيني بحال جيت لي زابسيس نيجاتيف و بلوس انفيني جيت لي زوردوني بوزيتيف. بالنسبه لهادي ليميت quand x tend vers h هنايا جات لي زابسيس بوزيتيف يعني عند بلوس لانفيني، ولكن شحال تخرج لنا ليميت ديال اف دي اكس تخرج لنا موان لانفيني حيت هابط جات لي زوردوني نيجاتيف. وهنا ليميت quand x tend vers moins l'infini de f de x كتخرج موان لانفيني. دابا حنا هنايا قلنا غير باش نختارو، بعض المرات تعطوها لك ممثله وتيقولك شحال كتساوي الليميت ديال اف دو اكس. بحال هنا تيعطوك هذه مرسومه تيقول لك تقول الليميت عند بلوس انفيني ديال اف دو اكس هي بلوس انفيني. كيزيد يسولك واحد السؤال اخر تيقول لك شحال كتساوي الليميت ديال اف دو اكس على اكس عند بلوس لانفيني. دونك ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني دو اف دو اكس سور اكس في هذه الحاله شحال كتساوي؟ حنا عرفنا بلا اف دو اكس كتساوي بلوس انفيني، يعني هذه اللي في البسط عند بلوس انفيني كتساوي بلوس انفيني، و اكس اللي في المقام حتى هي بلوس لانفيني. دونك بلوس انفيني على بلوس انفيني فوا انديتيرميني. ولكن هنا حنا في الشرح عندي اون برونش بارابوليك دون لا ديريكسيون دو لاكس دي زوردوني، يعني شتو هي عندنا يعني شحال تخرج الليميت ديال اف دو اكس على اكس تخرج لانفيني. حنا عرفنا تخرج لانفيني وعندنا بلوس على بلوس هي شحال؟ هي بلوس، يعني الليميت ديال اف دو اكس على اكس عند بلوس انفيني هي بلوس لانفيني. هنا الليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني دو اف دو اكس سور اكس شحال كتساوي في هذه الحاله؟ حيتاش عندي برونش بارابوليك دون لا ديريكسيون دو لاكس دي زوردوني تخرج ليا لانفيني. اوكي، هنا اف دو اكس هي شحال؟ هي موان لانفيني و اكس هي بلوس انفيني، موان على بلوس هي موان. اوكي، نشوفو هاد الحالة الأخرى ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني دو اف دو اكس سور اكس. هنا في هاد الحالة شحال كتساوي اف دو اكس؟ بلوس لانفيني و اكس هي موان لانفيني، حيتاش اكس يؤول موان لانفيني يعني اكس كتساوي موان لانفيني. بلوس انفيني على موان لانفيني هي فورما ديتيرميني. لكن حنا عرفنا لانفيني حيتاش عندي برونش بارابوليك دون لا ديريكسيون دو لاكس دي زوردوني، و بلوس على موان راهي هي موان. آخر حالة هنا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني دو اف دو اكس سور اكس. حنا عندنا برونش بارابوليك دون لا ديريكسيون دو لاكس دي زوردوني يعني لانفيني. اف دو اكس هي شحال؟ هي موان لانفيني و اكس هي موان لانفيني، موان على موان هي شحال؟ برافو، هي بلوس. صافي، دابا ندوزو للمثال نشوفو هاد ليكزومبل. هنا عندنا ان كورب سي اف و غادي نعطي دي ليميت هكا و بغيتكم تعاونوني باش نخرجوهم. يلا اول سؤال، شحال كتساوي ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني دو اف دو اكس؟ يعني اول حاجه باش اللي شرحنا دابا. دونك هنا ليميت عند بلوس انفيني دو اف دو اكس، شنو كيبان لي هنا جيت بلوس لانفيني؟ شفتو
راني هنا كنبينها. عندي اون برونش بارابوليك دون لا ديريكسيون دو لاكس دي ديزوردوني. يعني ليميت عند بلوس لانفيني شحال كتساوي؟ ليميت عند بلوس لانفيني دو اف دو اكس ايكال بلوس لانفيني كيف ما شرحت قبل. مزيان. دابا الا قلت لكم شحال كتساوي لا ليميت quand x tend vers plus l'infini de f de x sur x. Donc on a une branche parabolique dans la direction de l'axe des ordonnées. Alors شحال كتساوي؟ غتخرج لنا l'infini. وبالضبط اش بلس ولا موان l'infini. انا عندي f de x كتساوي بلس l'infini و x هي بلس infini. و بلس على بلس هي شحال؟ هي بلس l'infini. ونعطي la justification car la courbe CF admet une branche parabolique dans la direction de l'axe des ordonnées, au voisinage de plus l'infini. نزيد دابا نعطيكم سؤال آخر. شحال كتساوي limite quand x tend vers moins l'infini de f de x. يلا شحال كتساوي limite عند moins l'infini de f de x؟ إلا شفتو هنا عند moins l'infini هو عندي هنايا لا كورب. دونك شنو كيوقع لي هنا؟ عندي هنا اون اسامبتوت هوريزونتال شفتوها او فوازناج دو موان لانفيني. سي اسامبتوت هوريزونتال يعني يخرج لي لانفيني عدد. دونك ليميت عند موان لانفيني تخرج لي واحد العدد بي. شنو هو العدد بي؟ خصني نعرف لا دغوات اللي عندي هنا اللي اسامبتوت. هاد لا دغوات هي هادي، هي ايكغاك ايكال زيرو اللي هو لاكس دي زابسيس. اوكي، لاكس دي زابسيس هو ايكغاك ايكال زيرو. دونك شحال كتساوي ليميت عند موان لانفيني؟ هي زيرو. نقول لك car la courbe CF admet la droite y égale 0 ou l'axe des abscisses comme une asymptote horizontale. اوكي نتوما غادي تكملوها صافي. هادو هما الاسئله اللي عندنا. دابا بغينا نرسمو لو طابلو دو فارياسيون. هنا رسمت الطابلو ليميت كون اكس. هنا نكتب اكس. اول حاجه الدومين دو ديفينيسيون اللي شفتو لا كورب بادي عندي من موال لانفيني حتى لفين، وغادي برونش بارابوليك هنا يعني من موال لانفيني حتى بلوس لانفيني. دونك مجموعة التعريف عندنا هي ار، ما كيتقطع عندنا لا كورب في حتى بلاصة. دونك موان لانفيني بلوس لانفيني. هنا نكتب اف بريم دو اكس وهنا ندير اف دو اكس. نكمل. دونك هنا كي عندي لا كورب من موان لانفيني حتى لفين لي كرواسونت، من موان لانفيني حتى زيرو. شفتو هنا لي كرواسونت يعني من بوان دابسيس من موان لانفيني حتى للنقطة او اللي هي لو بوان دابسيس ديالها زيرو. دونك من موان لانفيني لزيرو لا كورب سي اف هي كرواسونت. دونك ندير هكا. يعني شنو هي كرواسونت؟ يعني اف بريم اي بوزيتيف. ومن زيرو حتى لفين؟ من زيرو حتى لدو الى نيجاتيف الى ديكرواسونت. شفتو؟ دونك من زيرو لدو الى ديكرواسونت. يعني هنا شنو غتكون موان. ومن دو بلوس لانفيني الى كرواسونت. هادي باينة. هنا الا شفتو في هاد البلاصة عندي اون طونجونت هوريزونتال. يعني هنايا شنو يوقع في لو بوان عندي كتنعدم اف بريم حيت عندي اون طونجونت هوريزونتال او بوان زيرو اف دو زيرو اللي هي 4. وهنا عاوتاني عندي اون طونجونت هوريزونتال شفتوها. يعني هنا شنو يكون عندي اوسي غتكون اف بريم دو دو ايكال زيرو. صافي. ودابا بقى لي غير نكمل لو طابلو. كل ليميت عند موال لانفيني قلنا قبيله شحال خرجت لنا هي زيرو حيت عندي اون طونجونت هوريزونتال اللي هو ايكغاك ايكال زيرو. هنا عندي اف دو زيرو شحال كتساوي؟ تيكال 4. اف دو دو شحال كتساوي هنا؟ ايكال زيرو. والليميت عند بلوس انفيني دو اف دو اكس ايكال بلوس انفيني. دونك هذا اللي رسمنا دابا هو طابلو دو فارياسيون. دابا في هاد التمرين غادي نشوفو انه عندنا طابلو دو فارياسيون عطاونا واحد جوج معطيات هنا اون برون ليميت، ومن هاد جوج معطيات اللي عطاونا غادي نرسمو لا كورب. دونك اول حاجه نشوف الدومين دو ديفينيسيون عندي هو ار. ليميت عند موال لانفيني شحال كتساوي؟ شفتو هنا في طابلو دو فارياسيون ليميت عند موال لانفيني دو اف دو اكس ايكال بلوس لانفيني. واش ممكن نعرف لانتربريطاسيون؟ ما يمكنش. دونك شنو غادي ندير دابا؟ غادي نرجع لهاد المعطى اللي عطاوني هنا. اوكي شنو قال لي؟ ليميت عند موال لانفيني دو اف دو اكس على اكس ايكال موال لانفيني. دونك شنو نقول هنا؟ سي اف admet une branche parabolique dans la direction de l'axe des ordonnées. اوكي حيت نفس الفيديو انا كنحاول نعطي المثال نفس داكشي اللي شرحت قبل.
يعني هنا غتكون عندي اون برونش بارابوليك دون لا ديريكسيون دو لاكس ديزوردوني. برونش بارابوليك يعني تكون في بلاصه من هاد الروح. اين هي فيهم؟ هنا الليميت عند موال لانفيني شحال خرجت لينا بلوس لانفيني. هي الليميت عند موال لانفيني دو اف دو اكس راه عندنا كتساوي هي بلوس لانفيني. اوكي يعني انه لا يكون هادي عند موال لانفيني ايكال بلوس لانفيني. نمسح هادو. اوكي نرسم بالورانج. دونك غادي يكون عندي لاكوب بحال هاد الشكل برونش بارابوليك. لاكوب غادي كيبعد على لاكس ديزوردوني. اوكي فين غادي يهبط؟ غيهبط للنقطة موان 1. شتي لي ديكرواسونت من موان 1 يعني بوان دابسيس موان 1 هي بوان دوردوني يعني لاكوب سي اف غادي يجي لهاد النقطة. دونك هنا شنو عندي؟ حيتاش عندي اف بريم دو موان 1 ايكال 0 يعني عندي اون طونجونت اوريزونتال. يعني لاكوب غادي يجي بحال هاد الشكل. نحاول نعاودو يكون تيبان مزيان. غادي يهبط لهاد لو بوان. اوكي وفين غيمشي دابا؟ غيمشي ل 0 2 يعني بوان دابسيس 0 بوان دوردوني 2. يعني هنا شنو غيكون عندي عاوتاني هنا في هاد النقطة؟ عندي اون طونجونت اوريزونتال. دونك لاكوب غادي يجي هنا بحال هاد الشكل وغيكون اون طونجونت. شتو فاش كنجي كندير طونجونت خص يكون مماس، ماشي نجيو ندير مثلا بحال هكا ونجيو ندير هكا، لا خص يكون مماس. يبان عندي المماس. اوكي هو عند 0 2. شنو يدير دابا لاكوب؟ غادي يهبط الى ديكرواسونت فين؟ يهبط عند بلوس انفيني موال لانفيني. شحال كتساوي الليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني دو اف دو اكس est égal موان لانفيني. هاد المعلومه هادي كتعطيني غير ان لاكوب غيكون في هاد الجهه هادي في هاد البلاصه. اوكي ولكن انا ما عرفتش فين بالضبط. دونك شنو غندير؟ كنجي كنشوف هاد لانتربريتاسيون جيوميتريك اللي عندي هنا. هاد الليميت اللي عندي هنا اف دو اكس على اكس عند بلوس انفيني شحال كتساوي؟ موان لانفيني. يعني سي اف ادمي اون برونش بارابوليك دون لا ديريكسيون دو لاكس دي ديزوردوني. اوكي فهمتوا؟ يعني لاكوب فين غادي يكون؟ غيكون بحال هاد الشكل غادي كيبعد على لاكس ديزوردوني. يعني بقى لي غير ربط بيناتهم. يعني لاكوب غادي يجي بحال هاد الشكل وغيهبط اون برونش بارابوليك دون لا ديريكسيون دو لاكس ديزوردوني. نعتبروا انهم مثلا عطاونا هنا مثلا اف دو 1 ايكال 0. يعني لاكوب فين يقطع لاكس دي زابسيس يقطع في لو بوان ومن بعد يمشي اون برونش بارابوليك دون لا ديريكسيون دو لاكس دي زوردوني. شنو هذا اللي رسمت؟ هو السي اف. مفهوم؟